déçoit جاية من la déception, le verbe décevoir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 6 de la boîte à merveilles d'Ahmed Sfraoui. هذا النهار هذا غادي نبداو بالشابيتر 6 ديال la boîte à merveilles وغادي نبداو بالنقط الأساسية. On va commencer par les points essentiels et après on passe à l'analyse. من بعد ندوزو للتحليل ديال نقطة نقطة كل نقطة على حدة إن شاء الله. Bon, on commence. Le premier point, le nettoyage du MSID. Le Fqih distribue les tâches et nomme Sidi Mohamed le chef des frotteurs. Alors ici, كاين تنظيف ديال المسيد. في بداية شابتر 6 كيكون عندنا التنظيف ديال المسيد والفقيه بدا كيفرق المهام على الطلبة ديالو، طلبة يعني اللي كيقراو عنده في المسيد، وقام بتسمية أو تعيين عين سيدي محمد لو شيف دي فروتور، يعني الشيف ديال هادوك اللي كينظفوا الارض كيحكوها وكينظفوها. دونك on passe au deuxième point. Lalla Zoubida emmène son fils à la Kissaria pour lui acheter des vêtements à l'occasion de l'Ashura. Donc هنا Lalla Zoubida دات معاها ولدها سيدي محمد القيصرية باش تشري له الملابس بمناسبة عاشوراء اللي راها قريبة. دونك دابا نحللو هادشي ونشوفوه بالتدقيق. Troisième point, la colère de la mère à cause de la dispute du narrateur avec Zineb. هنا الأم تقلقات بزاف وغوتات على ولدها وداكشي هادي نشوفوه بالتدقيق بسبب الدباز اللي وقع ما بين le narrateur Sidi Mohamed et Zineb. Donc le quatrième et dernier point, Rahma raconte l'histoire de Lalla Khadija et son vieux mari, l'oncle Uthman, aux voisines. هنا رحمة نات كتعاود كتحكي ناغي ou bien raconter هذيك القصة ديال لالا خديجة اللي هي باقية جون والزوج ديالها لو فيو اللي كبير في السن اللي هو لونكل عثمان، وبدات كتعاود لهم هادشي لمن لي فوازين ديالها يعني الجارات ديالها، وغادي نشوفوا هادشي بالتدقيق وشنو عاودات لهم عليهم. الوغ منين شفنا هاد النقاط المحوريه والاساسيه ديال الشابيتر 6 غندوزو الان للتحليل نقطه نقطه. Alors pour le premier point, 8 jours avant la fête de l'Ashura, le MSID est nettoyé et badigeonné à la chaux par les écoliers. يعني 8 أيام قبل الحفل ديال عاشوراء المسيد تنقى وتم طلاؤه يعني تصبغ على شو هي يعني بالجير، يعني ما كانوش كيصبغوا بالصبغه اللي كنعرفوا دابا ولكن كانوا كيجيروا باغ لي زيكوليي من طرف التلاميذ يعني ديال المسيد. Seuls les plus grands sont admis à sa tâche. فقط هذوك الكبار التلاميذ الكبار اكثر التلاميذ في الكبار هما اللي مقبولين لهاد لاطاش لهاد العمل هذا لهاد المهمة هذه نظرا للطول ديالهم. Cela déçoit le narrateur. هادشي أثر على لو ناراتور ديالنا. déçoit جاية من la déception, le verbe décevoir. Donc déçoit يعني تخيبات الآمال ديال لو ناراتور ديالنا. la déception هي خيبة الآمال. بون لأن كان حتى هو باغي يكون مع ديك الدراري الكبار يجير معاهم وهذا. Le jour suivant, il est nommé le chef des frotteurs. Alors اليوم الموالي تم تعيين عينوا الفقيه كشيف
ديال من ديال لي فروتور هادوك اللي كيحكوا وينظفوا. ليكيب كي دوا استيكي لو سول، الفرقه اللي غادي تقوم اللي واجب عليها انها استيكي لو سول، يعني تجفف، تسيق وتجفف الارض، ارضيه ديال المسيد. Le soir, il revient harassé mais se vante devant ses parents de ses exploits. Alors منين جا في المساء للدار رجع اغاسي، اغاسي يعني مرهق عيان، مي سو فونت يعني بالرغم من انه مرهق ولكن بدا كيتفاخر قدام الوالدين ديالو بالمنجزات، المنجزات لي زيكسبلوا، المنجزات اللي قام بها في المسيد، حيت كان شاف ديال ليكيب دي فروتور. On passe alors au deuxième point. Le matin, sa mère le retient d'aller au مسيد. Alors الوليد جا عيان كيف شفنا عاد دابا عاد من الاعمال اللي قام بها في المسيد. الوغ في الصباح الوالده ديالو ولا لا زبيده منعاتو او حبساتو باش ما يمشي للمسيد. Elle compte l'emmener avec elle pour lui acheter les vêtements de la fête. Alors عولات باش تديه معاها باش تشري له لي فيتمون، الملابس ديال لا فيت بيان سور ديال عاشوراء. Il en saute de joie et se met à jouer au chevalier redresseur de tort. Alors بدا الدري كينقز بالفرحه، سيدي محمد بيان سور كينقز بالفرحه وبدا كيلعب اللعب ديال فارس مقاوم للظلم. اذا كيتخيل كيف كتعرفوا، كيتخيل وكيعيش في داك الخيال ديالو. Après une courte réprimande, sa mère l'emmène avec elle. Alors من بعد واحد المعاتبه صغيره لا مامون ديالو داتو معاها بيان سور لا قيصريه، تديه القيصريه. La chouafa demande à la mère de lui apporter du tissu. Alors وهي خارجه للقيصريه مع ولدها، الشوافه تعرضت لها في الباب وقالت لها، طلبات منها باش تجيب لها معاها واحد لو تيسو، واحد الثوب ديال ساتان، ساتينيت، احنا نشوفوها من بعد. chemin faisant, la mère rencontre une voisine de la Laïcha. Elle rapporte que l'homme ruiné s'est remis sur ses pieds. Alors منين خرجوا وهما غاديين في الطريق، لا مامون لاله زبيده تلاقات واحد الجاره ديال لاله عيشه. هاد الجاره جابت لها واحد الخبر اللي هو ان لوم غويني، الرجل اللي دار فايت، اللي هو سيدي العربي العلاوي، الزوج ديال لو ماري دو لاله عيشه، سي remis sur ses pieds، يعني عاود وقف على رجليه، عاود منين مرتو عاوناتو بالفلوس وهذا، عاود رد الاعتبار للورشه وعاود وقف الورشه على رجليها وبدا يخدم مزيان. On complète alors le deuxième point. Les chatoiements des tissus exposés dans les boutiques de la Caesarea ravissent le narrateur. يعني البريق او الواميض والبريق ديال ديك التيسو، ديال ديك الاثواب اللي هي معروضه في المحلات ديال البيع ديال الاثواب في القيصريه، غافيس لو ناراتور يعني فرحاتو. الولد هي شاف ديك الاضاءه مع لي تيسو الاثواب في الالوان مختلفه وكيضرب فيها الضوء كتعطي ديك البريق، عجباتو لوتور، سا غافيس لو ناراتور، فرحاتو. Donc la mère achète une cotonnade blanche, un gilet pour le narrateur, puis une satinette pour la chouafa. Alors شرات لاله زبيده bien sûr شرات ثوب ديال القطن بيض، شرات ان جيلي pour le narrateur، اذا شرات له الثوب ديال القطن وشرات له جيلي.
بوي من بعد شرات اون ساتينات توب ديال ساتان، راه معروف حنا عندنا كنقولوا له ساتان. بون توب ديال ساتان للشوافه بيان سور، حيت الشوافه كانت وصاتها باش تجيب لها توب من القيصريه وهي جابته لها. Le point qui suit. En rentrant, le garçon fait des grimaces à Zineb, alors sa mère le rudoie et il éclate en sanglots. Ça veut dire أثناء الدخول ديالو للمنزل، هو وماما منين دخلوا، هو والأم ديالو منين دخلوا من القيصرية، لو غارسون سيدي محمد بدا كيدير دي غريماس، بدا كيعوج وجهه، كيعوج زينب زعما. الوغ شنو درت لا مامون ديالو؟ ال لو رودوا يعني عاتباتو وهو ناض طرطق بالبكا، ناض كيبكي. Abandonné dans un coin, sur la terrasse, il rêve de devenir prince galant et puissant. Alors, abandonné خلاتو مو منين غوتات عليه وهذا وبدا كيبكي خلاتو بون ابوندوني خلاتو في واحد القنت. الوغ بقى في واحد القنت ما داتهاش فيه. هو شنو دار؟ طلع للسطح sur la terrasse و il commence à rêver، بدا كي يحلم براسو انه غادي انه ولا برانس يعني امير غالون شجاع وقوي. Mais pour ne pas déplaire davantage à sa mère, il mangea à contre-cœur la viande en avait. Alors راه طالع لها في راسها حيت عوج زينب، الوغ غوتات عليه يماه وهو بدا كيحلم براسو انه امير شجاع وقوي، ولكن باش ما يزيدش يعرض، باش ما يزيدش يسيء العلاقه ديالو مع ماماه pour ne pas déplaire davantage à sa mère، باش ما يزيدش يتعرض للاستياء من لدن الام ديالو، استياء اكثر زعما اكثر من طرف الام ديالو، حيت ديجا راها مقلقه من جهته مقلقه عليه. دونك بدا كياكل كلا، هذا سي لو فيرب مونجي او باسي سامبل، il mangea يعني كلا واخا هو ما باغيش ا كونتر كور، يعني بالرغم من راسو، بالرغم منه بدا كياكل وهو مرغم. اش كياكل؟ لا فيوند اللحم باللفت اون افي. بيان سور الاغلبيه ديال الاطفال ما كيبغيوش اللفت، وهو كذلك هكاك. دونك بدا كياكل بالرغم منه هذا اللحم باللفت باش ما يزيدش يقلق ماماه منه. Au cours du déjeuner, ils entendent chanter Lalla Khadija, l'épouse du vieux Sidi Othman. Alors أثناء الوجبة الغداء اللي كانوا كيتغداو في ديك الوقيته، بداو كيسمعوا لاله خديجه كتغني اللي هي لاله خديجه كيف كتعرفوا لا جون ايبوز يعني الزوجه ديال من؟ ديال لو فيو سيدي عثمان، ديال سيدي عثمان الراجل اللي هو كبير في السن، العجوز. Alors on passe au point qui suit. Rahma raconte aux voisines l'histoire du couple Lalla Khadija et l'oncle Othman. كي شفنا دابا عاد في لو بوين اللي قبل، راه في الوجبه ديال الغداء هي سمعات لاله خديجه كتغني فاش كانت كتغدى. الوغ هي خرجت تلاقات الجارات ديالها سلمات عليهم وبدات تعاود لهم، كتعاود للجارات ديالها على كتعاود لهم القصه اللي وقعات لهاد لو كوبل، لهاد الزوج ديال لاله خديجه والزوج ديالها لونكل عثمان. الوغ هنا بدات تعاود les deux points. Le vendredi dernier, l'oncle Othman est sorti pour aller faire des commissions à la Jotia. Alors, الجمعة اللي دازت كتعاود لهم، قالت لهم بأن الجمعة اللي دازت راه العم عثمان أو خالي عثمان ولا عمي عثمان اي سورتي خرج باش يمشي يدير تقضية، يتقضى للدار من الجوطيه. بيان سور الجوطيه ديال فاس في ذاك الوقت راه كان كيتباع فيها الحوايج، يتباع فيها المواد الغذائيه، يتباع فيها كتلقى الجزاره حتى هما حالين مالين الحوت، وكذلك اللي كيبيعوا الخضره. دونك il a trouvé une foule de clients devant la boutique du boucher. لقى
واحد الجماعه د الناس، يعني الجوقه كي كنقولوا بزاف ديال الناس مجموعين ديال الكليان بيان سور قدام لا بوتيك، قدام المحل ديال الجزار. Impatient, le vieil homme jette des boutades désobligeantes au boucher. Alors, impatient يعني ما عندوش الصبر، صافي تقلق منين شاف الناس بزاف وهذا، دونك تقلق وبدا هاد لو فيي يعني هذا الشارف يعني كنقصدوا به عثمان، دونك عثمان لو فيي هوم جيت دي بوتاد يعني بدا كينكت كيدير النكت زعما بحال اللي كينكت على لو بوشي. بدا كينكت شي نكت اللي هي ديزوبليجونت يعني كتقلل من القيمه ديال لو بوشي ديال الجزار. À ce moment, si Othman donne un coup de pied à un chien qui s'approche de lui. إذا في هذه اللحظة هذه سي عثمان ضرب برجلو ان كو دو بيي، ضرب برجلو واحد الكلب اللي قرب ليه، اللي شافو قرب ليه واحد الكلب هو ضربو برجلو. الوغ هاد لا بيت s'empare de sa babouche et s'enfuit. لا بيت يعني هاد الحيوان يعني كنقصدو به لو شيان الكلب، خدالو هذيك البلغه ديالو وهرب. Alors, l'homme poursuit le chien et récupère son bien. Alors, كيف قلنا الكلب راه خدالو البابوش ديالو، خدالو البلغه ديالو وهرب. الوغ شنو دار هذا الراجل سي عثمان؟ poursuit le chien، تبع الكلب، et récupère son bien يعني واسترجع البلغه ديالو، يعني الشيء ديالو، لو بيان ديالو، الحاجه ديالو. De retour devant la boutique, il trouve le boucher et les marchands de légumes plongés dans le sommeil. Alors منين هو تبع الكلب وجاب البلغه ديالو ورجع دو روتور، اثناء الرجوع ديالو قدام لا بوتيك المحل ديال الجزار بيان سور، لقى الجزار ولي مارشون يعني اللي كيبيعوا لي ليغوم، تجار ديال الخضر، بلونجي دون لو سومي يعني غارقين في النوم، تكاو مع راسهم وبداو كيغمضوا، صافي ما بقاوش كيبيعوا في ديك اللحظه. الوغ il revient chez lui، رجع في حالو للدار ديالو سون بروفيزيون، بدون التقضيه او المقضيه اللي كان غادي يجيب يعني الخضار واللحام وهذا. دونك et offre à sa femme une rose، هدى يعني عطاه هديه للمراه ديالو. اشنو عطاها؟ اون غوز، كنهضروا على لاله خديجه بيان سور، عطاها اون غوز ورده بوغ لا كالمي باش يكالميها. ولكن سات ديرنيير هذه الاخيره يعني لاله خديجه هذه الاخيره سات ديرنيير لو مالتريت، لو مالتريت يعني اساءت معاملته. الوغ هنا تسالات المعاوده ديال رحمه للجارات ديالها، هنا فين عاودت لهم، هنا تسالات المعاوده اللي عاودت لهم على هذا لو كوبل هذا وشنو وقع له لو فوندردي ديرنيي يعني الجمعه اللي دازت. الوغ اون ا تيرميني لو ريزومي دو شابيتر 6. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان، ونتمنى لكم التفوق والنجاح ومزيد من التألق. وما تنساوش شويه ديال لايك ووزعوا هذا الفيديو، تقاسموه مع الاصدقاء ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.